شفتوا الاجانب خصوصا الاسبانيين كيحمقوا على هذه البلاصه. راه اقدم سوق كاين هنايا في مدينة طنجه. السلام عليكم وكنرحب بكم من مدينة طنجه، بالضبط من سور المعكازين. الناس الجاليه، مرحبا بكم. ما بقى والو ان شاء الله للصيف، ما بقى والو ان شاء الله تدخلوا للمغرب. مرحبا بكم الناس اللي كيتبعوني من الجاليه، الناس فرنسا وناس هولندا وبلجيكا واسبانيا، مرحبا بكم في بلادكم. الناس اللي اول مرة غيجيو لمدينة طنجه، اليوم نصور لكم بعض البلايص اللي معروفين في المدينه. هذا الفيديو غادي نصور لكم البلايص اللي تقدروا تجيو تساراو فيهم، حتى الناس داخل المغرب اللي ما كيعرفوش مدينة طنجه، اول مرة غادي يجيو لهاد المدينة في الشمال، عروس الشمال. كاينه واحد البلاصة هنايا معروفة في المدينه، غطلعوا على بولبار. الناس اللي كيدوروا بالطوموبيل ديالهم ولا على رجلين، غتوقفوا هنايا في السور المعكازين اللي كيطلل على البحر وبالضبط على القارة الاوروبيه. هانتم بقاو مع الفيديو. فاول حاجة غادي تشوفوا معايا هنايا السور المعكازين. سمحوا لي على الفيديو فيه الريح. اول حاجة بغيتكم دابا تهبطوا الكومونتيرات الا كنتو فايت جيتو لطنجه، خليوها لي في التعاليق، ولا بغيتو نصور لكم شي بلاصة اخرى عاوتاني خليوها لي في التعاليق، كتبوا لي البلايص اللي بغيتو نصوروهم معاكم. كنتم متابعين الفيديو، هانتوما نصور لكم القارة الاوروبية كتبان من هنايا اسبانيا. ركزوا على الفيديو واحد zoom، هانتوما دوك الجبال اللي كيبانوا راه ديال اسبانيا، قريبه بزاف. شفتوا تبارك الله على الجمال. متتبعيني نتمنى ان شاء الله تري مليح نرى تواضع كيكم صور المعكازين. المهم حني وقعت سنة مريفين قاع سنة مدينة طنجة تسوا غادي وداني تجانا عاد اول مرة غادا سنة مدينة طنجة، اول مرة داس نزي اوروبا وني خصنا دياسا وسين شي تندينت. سوا غادا كيكم امكانه وني تير صور المعكازين. déjà سوا تدقي قناتي وداني تيزرين جمعت كي commentaire مرة اول مرة زارن فيديويا ريفيني. نتمنى زاكم تشجيع وداني ذي يتبع زي اوروبا كل جنة يديني من ندينت من الدولة من زديد يتبع. المهم شقاي كوروت سوا كيكم خصنا تبارك الله الجمال ونيتين. وين ذينا ذو بريد من القصر الصغير نعدى دميان في جبولتين من اسبانيا. لا سوا كيكم المدافع. هانتوما غنشوفوا دابا المدافع. Avec mes familles. Moi, elle a beaucoup de مكتوبة فيها برشلونة. وكاين عاوتاني واحد راه هو فيه منزل. دابا خليكم مع الفيديو باش نكتشفوا الوجهة الثانية، الوجهة اللي كيفتشوا عليها بزاف اغلبية الناس اللي كيجيو هنايا لمدينة طنجه، هي السوق د برا والقصبه وقهوة الحافة، مقاهي الحافة. خليكم تبعين الفيديو باش نوريكم منين غدوزو. الا كنتو جيتو بالطوموبيل ديالكم بغيتو تمشيو لراسكم بلا طاكسي، فخليكم تبعين الفيديو. راه غندوزو من هنايا غنهبطوا للسوق د برا، السوق الداخل، وغادي نوريكم منين تقدروا تدوزوا للحافه والقصبه. خليكم تبعين الفيديو. مرة دوزنا على المعكازين نيشان صور المعكازين، وغنهبطوا من هنا على اليمين. راه فاش كتوصلوا هنايا كاين جوج د الدخلات، هذه كتهبط للبحر لتحت فلايا، وهذه كتهبطوا هنايا للسوق الداخل. هاد الساحة هادي فين دابا حنايا سميتها ساحة 9 ابريل. باش نشرح لكم، راه هودنا من تماك، كتلقاو هنايا ساحة 9 ابريل وسينما الريف. ما عندكم فين تلفوا، راه معروفة هاد البلاصه، ها سينما الريف. كاين هاد الساحه، ودابا غنهبطوا شوية ندخلكم ديك الباب الكبيره. هذا راه اقدم سوق كاين هنايا في مدينة طنجه. بحال اللي قلت لكم، اقدم سوق هو هذا سوق برا. ملي كتدخلوا راه كاين واحد العالم، غتندهشوا لداخل السوق، الداخل غتشوفوا المدينة القديمة الاصيلة ديال طنجه. خليكم دابا مع الفيديو، غندخل معاكم لديك الباب. ها انتم، هذه هي باب فحص المعروفة في طنجه. شدوها باش ما يدخلوش الطوموبيلات، وقيلا كيديروا تماك شي اصلاح. ما علينا، حنايا غندخلوا من باب الصغير، هذا الباب. راكم مرغنا هذا السوق منين في داخل طنجه. اليوم راه الجمعه، والجمعة معروف في طنجه ما كيفتحوش المحلات. Normalement كتدخل من الطوموبيله حتى للداخل. بقاو مع الفيديو باش نوريكم. المهم راه معروف السوق برا، كاين اكلات شعبيه، كاين السردين، كاين السردين مقلي، كاين ال bocadillo، كاين الدنجال، كاين الزعلوك، اللي بغيتو. الاكلات الشمالية كلها تلقاوها في هذا السوق. ودابا نوريكم الباب ديال السوق الداخل، هي هذه خوتي. الا دخلتوا هنايا راه كاين بحال اللي قلت لكم عالم ديال المحلات، وجميع الناس الاوروبيين الاجانب كيجيو من الصين، من قارات اي قارة في العالم، اللي كيجيو لطنجه كيجيو للسوق الداخل. ديروا دوره في القناة ديالي، غتلقاو تماك فيديو مكتوب فيه اشهر واقدم سوق كاين في مدينة طنجه، وغادي تشوفوا في الداخل كيفاش عامل وتشوفوا المحلات. المهم ما علينا، اليوم ما غنصورش الداخل، غنصور من هنايا على برا، نشوفوا شنو كاين على برا ملي كتدخلوا من ديك الباب الكبيره. دابا الهدف ديالي نوريكم. ها انتم، ها هادو كاملين الدخلات ديال السوق الداخل. نوريكم فين منين تقدروا تمشيو، عفوا، دوزو للقصبه. الطوموبيلات راه كيدخلوا حتى لهنا، تقدروا تمشيو بالطوموبيله ديالكم، ولكن دابا راه كاينين الاشغال. هانتوما راه صورت لكم كاين اشغال باش تاخذوا فكره. غنوقفوا شوية هنايا باش نشوفوا هاد المباني الاسبانيه. شفتوا كاين هاد بيتزاريه، وكاين فيها من اللي بغيتو، مخبازه، كاين داكشي ديال الحلويات المغربية. ندور لكم الكاميرا باش تشوفوا. عرفتوا الاجانب خصوصا الاسبانيين كيحماقوا على هاد البلاصة، حيتاش التراث ديالهم، التراث المغربي والاسباني مجموعين هنايا. وخليكم متابعين الفيديو، غنمشي طول، غنمشي نيشان باش نوريكم منين تقدروا تطلعوا القصبة. نقري الصورة في ذاك كان اسمها وننسنت. كاين هذه سميتها باسيدي، هذه عندها واحد الطابع مغربي 100%. القمبري. هانتوما اخوتي وصلنا ديك البلاصة اللي بغيت نصورها لكم. الطلعة ديال القصبة هي هذه، كتبقاو ماشيين نيش عرفتي، ايوا مشيو الناس. نجي هنايا للوسط باش نصور معاكم. كتبقاو ماشيين نيشان، كتبان لكم ديك الطلعة، راه هي ديك الطلعة من تماك كطلعوا كديكم نيشان القصبة. شفتوا؟ غنخلي شوية الفيديو شاعل باش تشوفوا تفهموا مزيان. غيبان لكم الناس كيطلعوا تماك، من تماك تقدروا تمشيو للقصبه. زوروها غتعجبكم بزاف، القصبة زوينة، كاين باب البحر كتطلعوا على اسبانيا وعلى المرسى القديمة. وكنتمنى ان الفيديو عجبكم. كنقدم لكم كل نهار، كنقدم لكم في فيديو ديالي شي معلومة بحال دابا الفيديو السابق. كاين بزاف د الناس اللي بحالي، بزاف د النساء بحالي ما كانوش كيعرفوا باللي العكر الفاسي كيتصاوب بالعمان. انا عرفتها وشاركتها مع المتابعين ديالي. الا كنتو باقي ما شفتوش الفيديو، كنتمنى انكم تدخلوا الفيديو السابق وديروا شي دوره في القناة ديالي. شوف تبارك الله الاجانب شحال كيجيو هنايا لهاد البلاصه، بحال اللي قلت لكم. دابا غنرجع بحالي. المهم شوف الا بقى لي الوقت غنمشي نصور معاكم منين تقدروا تمشيو للحافه. الا ما قدليش الوقت، ديك الساعة ان شاء الله فيديو مقبل. المهم نتوما ما تنساوليش ال like، ما تنساوليش ال like. غنمشي لهاد الجريدة احسن حيت الشمس بزاف اليوم. عرفت اليوم تبارك الله طنجه قبيلتي وصلت ل 40 درجه في الطوموبيل، شميشه اليوم والحراره. ما تنساوليش ال like ديالكم والاشتراك في القناه. هانتوما الاجانب كيموتوا على هذا الشيء ديال المغربي ديالنا، الثقافة ديالنا والسير الجمال المغربيات ديالنا، كيموتوا على هذا الشيء. هادشي ديال الصابون البلدي. ديال النيله بزاف. هانتوما هذا كاين غاسول، هذا كيحكوا بها الرجلين كنظن. الحكاكه ها هي الحكاكه. هذا السواك، الصابون البلدي راه كاين انواع، داك كحول، كاين الشبه، هذه العكر الفاسي. غيبان لكم من الفيديو بان هذه البلاصة كيموتوا عليها الاجانب، بحال اللي قلت لكم كيجيو ليها بزاف. علاش لا حتى حنايا نجيو نكتشفوا بلادنا ونكتشفوا البلايص اللي عندهم تاريخ وتراث في بلادنا.